في الطريق إلى الحملة الانتخابية، يواصل المترشح منذر بودن الاستهزاء والتمسخير بالشعب في عبارته 50 أورو و300 ألف، أو يقول باللي 3000 دينار أفضل من 50 أورو في أوروبا. السيد هذا أنا والله ما فهمته خاوتي، والله ما فهمته. يعمل مقارنات ساخرة، يحاول الاستهزاء بالمواطن في أسلوب فكاهي، والأمر ليس بالفكاهي وليس بالمضحك، بل هو الأمر الاستهزائي. نعم، أقصد الاستهزاء بالمواطن. كيفاش تقول لي نتايا 50 أورو 3000 دينار أفضل منها؟ يا إما راك تتوقت بينا، يا إما راك تعمل فيها exprès في مواصلتك للحملة الانتخابية. انتخبت ولا حبيت تنتخب ولا حبيت تشارك في الحملة الانتخابية، الله يعاونك خويا العزيز، لكن باش تستفز المواطن وتحاول انك تعمل الترند وتحاول انك تصعد بعبارات انت اصلا ماكش متيقن منها، يا خويا العزيز اتق الله في الامانة اللي راك حاملها واعرف روحك وين راك رايح. انعل الشيطان. 3000 دينار ليست هي 50 اورو، وما تعمل لناش مقارنات غير واضحة. قلنا باللي 50 اورو تشري 50 باكيطه خبز. حنا ما تكومباريناش بالخبز، تقدر تكومبارينا بالبنان اللي راهو 67 الف، تقدر تكومبارينا بالكيوي. شوف لنا 50 اورو شحال تشري كيلو كيوي. المواطن الجزائري يحلم بحبه كيوي، ماشي كيلو، حبه. Comparer لي بالمونغا، comparer لي باللحم، comparer لي بالحوت، الحوت اللي المواطن الجزائري ينساه، السردينه، ماشي ما با الحوت، السردين. ما تستهزأش بالمواطن، اتق الله، اتق الله في الأمانة اللي راك حاملها، تسأل يومئذ. اتق الله أخي، راكم تستهزئوا بالمواطن في حملتكم الانتخابية. خاوتي راح نخلي لكم الفيديو واش قال، ولكم الحق في التعليق وشكون اللي غلط. تقدروا تقولوا لنا في التعليقات شكون اللي راهو غلط. ممكن نحن نكونوا غالطين، ممكن هو يكون غلط. نحترمكم ونحترموا جميع تعليقاتكم، نقدروا نشوفوها في أسفل هذا الفيديو. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بصح واش تشري لي منا؟ واش تشري لي منا؟ 300 خير على 50 اورو، راكم معايا؟ يا اخي تاع الجزائر خير على لهيه. واش 50 اورو لهيه واش تشري له لهيه؟ ما قلتلكش يجي يحولها هنايا، واش تشري له؟ ما تشري له والو. 300 الف هنا هاي نشريو ب 300 هنايا، دوك la malle ما تكفينيش. ها قداش الكيلو منا؟ ها 8000 يا خويا، نشري 2 كيلو منا. الجريوات قداش راه؟ 8000، الله يبارك. نشري 2 كيلو جريوات. الطماطم قداش راهي؟ 8000، 2 كيلو 16000. قداش 16 و16 و16، 48، 48. زيد واش ثاني؟ بطاطا، وين هي البطاطا؟ قداش البطاطا؟ 10000. زيد لي 5 كيلو بطاطا، نحبوا احنا الفيت. انا 100000. شوف قداش الزينه، الله يبارك، هي 11 كيلو 100000. 11 كيلو اللي هي قداش تجيب لك؟ احنا هنا رانا في 100000، اللي هي رانا في 15 euros déjà. وليكم وحسبوا انتوما. تجي قداش تجي؟ لا لا، ما نحسبوهاش بهنا، نحسبوا ليه. ربي يحفظكم خاوتي. اخي لاباس، تهلاو في لاراندي عباكم ونو اسماعيل بوفنغور تاعكم، ها تهلاو فيه، هذا تاعكم. اسمع، ماشي انت بك وحدك تهلا فيه، ارواح انت ومية معاك، ماشي الحومه، انت ومية، انت تجيب له 100 وحدك، انت 100 كيفاش تبيع هنا وكل يوم تلاقى الناس والناس تشري عليك و sportif وما عندكش 100؟ خلاص، حنا نشريو عليك 100000 وانت تجيب لنا 100.